هاي يا جماعه عاملين ايه؟ زي احنا بقينا اهل بقى خلاص بقى يعني كفايه، انت كل شويه انت بتتكلمي، كل مره انت بتبداي. ده بيتي عامه وانا لازم اللي ابدا. احنا بنطرد. طب كلميني بقى ابوكي بقى. خلاص لا انا بتعملوا ده. انا اللي هبدا. لا مش هتبداي. والله العظيم انا اللي مرة ببدا. من لا نفسها هاي يا جماعه عاملين ايه يا طب جماعه؟ البيت ده بيتي خلاص عامة. انتوا عارفين ان انا بتشارك احنا بنطرد بقى. ايه بيتك؟ والله اخد شنطتي وامشي. ايه ده؟ ايه بيتك؟ ولا حاجه. انا هنسحب لانها وصفتني. كده ايوه خلاص عمو هيكتب لنا البيت باسمنا. انت بقالك حلقتين انت بتبداي. ايوه عشان هو خلاص بيتي. لا يعني ايه بيتك؟ بيتي. هو انت هتزيني عشان هو بيتك؟ هاي يا جماعه عاملين ايه؟ خلاص احنا بقينا اهل زي ما شاهد ما قالت. يعني عواطليه بقى ومش لاقيين شغل ومأجرين وبتاع وملايات وبتاع. فاحنا النهارده جايين عشان نسأل سؤال مهم جدا. اكيد احنا لو سألنا الناس في الشارع اكيد هيشتموا.